انتوا هون تعالوا نعمل كبسة سعودية بمناسبة اليوم الوطني السعودي. يلا. شوية زيت وسمن، وبننزل بصل مفروم، تشويحتين، وبننزل بجزر مبشور، بنعطيهم تقليبتين ليدبل، وبننزل بفلفل حار والمطيبات، وبنقلب لنشم ريحتهم. بنحط شوية معجون طماطم وحرك، ونزل بلوحة البهارات بتلاقوها مكتوبة تحت. بعدين بننزل بالدجاجة، أنا مقطعها 4 قطع، وبنقلبها لتاخد لون البهارات. بعدين بننزل عليهم بندورة مفرومة على الناعم، بنحرك ونملح وبنغطيهم 5 دقايق ليتسبكوا. بعدين بنفتح وبننزل مي مغلية، وبنسكر حوالي نص ساعة ل 40 دقيقة ليستوي الدجاج. بعدين افتحوا وتعطروا وشيلوا الدجاج على الفرن يتحمر شوي، وانزلوا لي برز منقوع ومغسول، وأول ما المي تبقبق بنغطيه 20 دقيقة على نار هادية، وهيك بيكون جاهز. شيل الغطا وخد نفس عميق وتأمل، شايف الرز ما أحلاه. وهلأ بلش هندس ورتب صحن التقديم، وبس هيك كبستنا صارت جاهزة. اطبخها ولا تطلبها، وصحتين وهنا يا حبايب القلب. السلام عليكم. شايفينك حلمنا بعيوننا، حافرين اسمك بوسط قلوبنا.